وهلا يا رمانه، هلا يمه من هي الزعلانه، هلا يمه ريهام الزعلانه. اكيد يمه. 24 ساعة. طبعا يمه. اجيت احاكيها، هلا يمه فتح الباب يا قلبي. ما افتحها. فتح الباب يا عمري. ما افتحها. فتح الباب رهومه. ما افتحها. فتح الباب يا بومه. هسه عليمن؟ اني اسف، انا اعتذر، اني بعد ما اسويها. غسان اني تعيط علي. حبيبتي. غسان اني تصيح علي. بس سمعيني. غسان اني تصرخ بوجهي. ريهام نسيتي بعد وحده. شنو هي؟ غسان اني ترفع صوتك علي. اي صدق، غسان اني ترفع صوتك علي. حبيبتي تعالي هسه دا فهمك دي كافي. ريهام يعني انت همينه مرات. شنو يعني؟ ايش تقصد؟ يعني انت اسئلتك مستفزة، ذاك اليوم تقولي لي ليش تتاخر بالحمام؟ يعني بشرفك هذا سؤال، وين الخصوصية؟ ماكو اي خصوصية بيناتنا، افتهمت لو لا؟ افتهمت، واكرر اسفي بعد ما اصيح عليك. هسه شريد منك بس تغمضي لي عيونك شوية حتى اشوفك جايب لك. شلون اغمض وشلون اشوف؟ باعي وترتيني صدق، شلون تغمضين وتشوفين؟ شلون؟ باعي هذا التوتر، قصدي غمض عيونك وحسبي العشرة، انا جايب لك هديه. واحد. ما مغمضه. والله مغمضه. 1، 4، افتح. هسه الاثنين والثلاثة طايحات، بس اكو فرق بين ال4 وال10، 6 ارقام يا ريهام. يلا يلا. 5، 6، 8، 9، 10، افتح. فتحي. شنو هاي السيارة مال الجهال؟ السيارة مال الجهال شنو؟ بابا هاي كويا الخادمة اليابانية. الله، هاي مكنسة حبيبي؟ ومو أي مكنسة. اي هاي الطير. مكناسة؟ هاي جابك هنا. ايش جابني هنا شنو؟ وانت من اشتريتني لحد الان شامرني بهاي الزاوية. المهم حبيبتي رهومة، هاي المكنسة الفرج مالتها دائرية، يعني تبلع للوسخ بلع، ومن تغسل لك الزولية شو تسوي وياها؟ تجففها بنفس الوقت. وترضع لك الجهال هم اذا تريدين. معقولة؟ شلون ترضع الجهال؟ لك بابا خيولي، هذول اعداء النجاح، هاي المكناسة تغار من هاي المكنسة، لين بعد ما تقدر تقدم شيء. خلت فيتكم عاد ما تتوسخ الطرمة. صدق حبيبي، لعد شلون من تتوسخ الطرمة؟ حبيبتي بس تبدلين هاي القطعة وتطلعين للطرمة. صدق؟ طبعا. هذا البيت بعد ما يتحملنا اثنيننا، لو اني لو كويا. لا مكناسة، البيت بيتك، يعني مو اذا جبنا مكنسة جديدة. من شو وقت انت اشتريتني؟ من تزوجت. من ذاك الوقت لهذا الوقت خليت قبغ يعبر من جوايا؟ لا. خليت كاغد او تراب بزاوية من زوايا البيت؟ لا. وانت من جلفتي بي الحائط النثر مو طلعته يلمع؟ اي صراحة خلاه يلمع. وانت من حكيت راسي بالتبليط حكيت وياك؟ لا. لك انا حتى سيارته غاسلها. على طار السيارة ما حكيت لك، هذا الخرطوم ياكل الداخل مال السيارة اكل، يفتر ويغسل ويسحب. بالعافية عليكم لعد، بس دير بالكم لا يطلبوها منكم. لا هاي لو تنقلب الدنيا ما انطيها. انا هم هيج قلت علي ونسيتني يم ابو علاء 3 اشهر. اي انت كنت ما تسوى. ما اسوى؟ طبعا، لعد ازعل ويا ابو علاء على مود 1500. الله يرحم، كنت تغسلون الزوليه بالصابون. هاي قبل، هسه الخدامة اليابانية ما تخليك تحيرين باي شيء، تشوفين هذا الحوض تحطين بيه مي ومنظفات وتروحين تنامين. مرة مرتك كانت تنظف بيها السقف او اخر خيوط مال العناكب. هسه انت تعايرني بمرتي لو بالعناكب؟ صدق حبيبي، خيوط العناكب شلون؟ اقولها تغسل الزوليه وتجففها بنفس الوقت، تقول لي خيوط العناكب. لعد انا اروح اشوف لي اسواق، اشوف لي حلاق يستخدمني يوميا. لا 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 مكناسة، لا لا مكناسة، لا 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 مكناسة، لا.